مباشرة من مقر شركة جاكستور. حضر معنا اليوم احد الزبائن اللي جاونا من مدينة الرشيديه باش يدير formation على ماكينة طريز اللي خداها la marque جاكار. سي ياسين، فين وصلتي في ال formation؟ السلام عليكم، شي واش راك داير؟ بخير، مزيان. انا غادي مع الاخ كريم، formation الحمد لله غادا بخير، تبارك الله وفاهم، اللهم بارك. قمنا كاينه باش ما تسمع الصداع بزاف، والحمد لله شدت معنا شي معلومات، اللهم بارك. حنا غاديين معاه وخلوا الراي ديالو في formation. خويا ياسين، الله يعطيك الخير. اختي بشرى، شكرا بزاف على ال formation، صراحة الله زعما استفدنا فيها بزاف ديال الحويجات، وشكرا على الاستقبال ديالكم وعلى كاع المجهودات ديالكم اللي تديروا. شكرا بزاف جاك ستور. واللي خصاتو شي حاجة من الشركة ديالنا جاك ستور مشى، مرحبا بالجميع، وحنا في رهن الاشارة في جميع المناسبات، ومرحبا. بارك الله فيك. donc الزبون غيبقاو دائما على تواصل معاه، واخا يدي la machine ديالو، اي سؤال، اي استفسار، مرحبا به في اي وقت. الله يبارك فيك.